عند B. اذا B عندي الاختلاف بين A و B انه ال sampler، لغينا sampler من هون وحطينا ال sampler هون، صار ال sampling على ال signal اللي جاي وداخل على ال sensor، وبعدين من ال sensor برد بجمع مع X of او بطرح من X of S وبيطلع عندي ال error اللي موجود هون. خلينا اطلع اسمي هاي، راح اسمي هذه هون نفس الطريقة E of S. خلينا نشوف E of S شو بتساوي. اذا هاي الحالة الان B E of S بدها تساوي بنفس الطريقة X of S minus Y of S H of S، مش هيك؟ لانها بنطرح هذول الاثنين من بعض. هاي شو بتساوي؟ عفوا، خليني احطها مش بشكل اصح من هون. هذه Y of S star، هذه هون Y of S. اذا هذه راح تصير عندي Y of S، هذه راح تصير Y of S، هذه راح تصير Y of S star، مضبوط؟ اذا هذه راح تصير عندي Y star of S مضروبة في H of S. اذا هذه اول شيء، وثاني شيء عندي Y of S اصلا هي شو بتساوي؟ بتساوي E of S مضروبة في G of S، مضبوط؟ بقدر اعوض اثنين في واحد. اذا خليني اخذ هلا، لو اخذت هون اخذت star على هاي شو راح تصير عندي؟ راح تصير عندي Y of S star شو بتساوي؟ E of S star E of S G of S، مش هيك؟ اذا خليني بلاش اعوض، لان اذا عوضت هون راح اتغلب بعدين، خليني احطها وبعدين بعوضها. اذا عندي Y of S بتساوي E of S G of S. نعوض Y of S هلا هون، بصير عندي هلا E of S بتساوي X of S minus محل Y of S ايش راح احط؟ راح احط E of S G of S H of S من هون. وبعدين في عندي هون E of S G of S، هذه كلها احنا حاطين عليها من هون star. لا مش راح يطلع معي E of S لحالها، مضبوط؟ بس خلينا نطلع كيف حليتها، لانه هاي ما راح تزبط معنا، راح يندمجوا هدول الاثنين ببعض، مضبوط؟ راح تصير عندي E of S G of S. يعني هاي الحالة. هلا هون ماخذ Y of S بتساوي العكس، احنا عملنا هناك substituting 1 of 1 in 2، هذا الغلط اللي هون. اذا راح اعمله راح اعوض واحد في اثنين. اذا هون عندي محل هذه E of S راح احط Y of S بتساوي، محل E of S راح احط X of S minus Y star of S H of S، هاي حطيتها محل هاي، وهاي كلها راح اضربها الان في G of S. هلا بضرب هون بصير عندي Y of S بيساوي X of S G of S ناقص Y star of S H of S G of S. هلا بقدر اخذ star هون، فبصير عندي Y of S star تساوي star على كل اللي هون، فبصير عندي X of S G of S minus Y star of S H of S G of S، هون كل star. هلا بدي ادخل star هون، ايه لما ادخل star على X of S G of S شو لازم يصير عندي؟ بصير عندي Y of S star بتساوي، هاي بتصير X G of S star minus، وهون راح يدخل عندي star على Y of S، وراح يصير عندي Y of S star، بس هدول الاثنين ايش راح يصير فيهم؟ H راح يندمجوا H star H G star او G H star، فراح يصير عندي هون H G الكل هون star. هلا بقدر انقل هدول هون على الجهة هاي، بصير عندي Y star of S 1 زائد H G star of S تساوي X G star of S، فبصير عندي Y of S star بيساوي X G of S الكل star على 1 زائد H G star S من هون. هلا هون المشكلة ما بقدر اطلع transfer function، بقدرش احط Y على X، لانه X شو صار فيها؟ هاي مش معناها X مضروبة في G، هذه عبارة عن X G ك function. فصار عندي هلا بقدر اخذ ال Z transform، بس بصير عندي Y of Z بتساوي X G of Z على 1 زائد H G او G H of Z. والسبب انه انضربت X في G لانه بطل في عندي sampler، اختفى ال sampler هون. ايش معنى X G of Z؟ احنا كنا نعرف ايش معنى G H، طب شو معنى G H of Z؟ دكتور ما في بيناتهم سم. ايش بعمل؟ كيف بطلعها هاي؟ بضرب G of S، مضروبة في H of S، وايش بعمل عليهم؟ Z transform. طيب ايش معنى X of X G of Z؟ اذا X G of Z يساوي Z transform ل X of S مضروبة في G of S، و G H او H G of Z يساوي Z transform ل G of S H of S. في الحالة هاي سببها اني حطيت ال sample، حطيته هون ونقلته من هون. ماشي، واضحة هاي؟